واحد يعني مطلوب فلوس هواي وبايق له بوقه كبيرة مئات الملايين، فالمحامي قال له اخلصك وتعطيني النصفين؟ قال له شلون تخلصني يابا، التهمة ثابتة علي وعلي كذا. قال انا اقول لك، راح تطب للقاضي يقول لك ايش بايق؟ قال له بوم. يقول لك بابا ليش جايبيك؟ قال له بوم. يقول لك انت شو اسمك؟ قال له بوم. قال له هاي شنو؟ قال له هاي راح يحولوك لمستشفى الامراض العقلية وانا من هناك اخلصك، ما لك علاقة، بس اللي نص الفلوس البايكن. قال له بخدمتك. طبعا القاضي قال له بابا شنو دعوتك؟ قال له بوم. قال له تعال شنو بوم؟ شو اسمك انت؟ قال له بوم. قال له بابا مو انت بايق الدنيا كلها، شنو تعال؟ منو جابه هذا؟ وين كذا؟ انت منو جابك؟ قال له بوم. قال يابا حولوه هذا فحص على امراض العقلية.